سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديده. فانا كنتواجد في ميركال ديال غامارا ديال فيتوريا غاستيس بالطبع. جيت ندير واحد الجولة هنايا، فغادي نديكم معايا، ما خليكم معايا البنات باش تشوفوا الجديد. فكتلاحظوا مع الدخلة ديال الباب دايرين 70% ديال التخفيضات. فالصراحه بزاف ديال الحاجات نقصوا فيهم. ما تفلتوا حتى شي لقطة من الفيديو، تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير، غادي تلقاو كلشي، يعني كاع الحويجات اللي غادي تبغيوهم بالنسبة للسبرديلات، les bottes، كلشي غادي نشاركو معكم ان شاء الله. وفقط ما تبخلوش علينا بواحد ال like الفيديو، وكذلك اشتراك اذا كنتو جدد في القناه، ومرحبا بالجميع البنات. فكاين هاد les bottes هادو كتلاحظوا كيبقاو ب 14.99 يعني 15 اورو، مازال فيهم الطايات موجودين، كتلاحظوهم هادو. فشوفوا الشكل ديالهم، كيجي tacon ديالهم demi-talon، ما كيجيوش عاليين بزاف. كان الثمن ديالو قبل ب 46، كتشوفوا كيبقى دابا فقط ب 15 اورو. كتلاحظوا كيجي بالسيور وسخيخني. كاين هاد الشكيلات هادو ديال كذلك les bottes كيجيو بالسيور، تلاحظوا مازال les tailles عندهم. كاين les bottes هادو التحتانيين، كتشوفوا راه كلشي ب70% البنات، ما تفلتوش حتى لقطة من الفيديو، غادي تشوفوا بزاف الحاجات. انا غادا معكم شوية بشوية وغادي نوصلوا ان شاء الله للسبيطات وكذلك السبرديلات ديال الوليدات. كاين هاد les bottes هادو في ال blanc cassé كيبقاو ب 45. كاين اغلبية ديال الحاجات البنات، كتعرفوا ال qualité ديال ميركالا فيها اغلبية جلد. كاع les bottes تقريبا ديال الجلد كتشوفوا نقصوا فيهم، فهادو كيبقاو فقط 30 اورو. الا جيتي تشوفوا الثمن فكانوا ب 70 اورو هادو البنات، 69، 99 اللي هي 70 اورو. هادو كيبقاو ب 56، ب 55. بالنسبة للسيكان كذلك نقصوا فيهم فقط ب10 اورو، كتلاحظوا 9 اورو 99 اللي هي 10 اورو. فيهم السيكان الكبار، فيهم ال moyen، فيهم ال bandoulières هذوك الصغار، اغلبية تقريبا ديال الجلد. وهنايا جيت للجهة ديال الصباطيات او السبرديلات، كتلاحظوا بالنسبة للصبابط كذلك هكايا ديال السيور، كتلاحظوا هذا الشكل هذا فقط ب10 الاورو كيبقاو. هادو فيهم الطايات هادو ديال البنوتات. كاين هاد السبرديلات هادو كتلاحظوا تما نقصين فيهم فقط 7 الاورو 99 اللي هي 8 الاورو. هنايا كاين كذلك هاد الشكل هذا اللي في الكرونه، كاين هاد اللوينات هادو البنوتات، شوفوا فنيونين صراحه، كيبقاو فقط ب10 اورو كذلك البنات، اللي هو الثمن ديالهم كانوا من قبل ب26 الاورو. كتلاحظوا والطايات تبارك الله راه مازال موجودين البنات. فقط فاش كنحط الفيديو، يعني الفيديو فاش كنلوحو، يعني الا كنتم محتاجين انكم تاخذوا الحاجات راه ما كيبقاوش. راه دائما كنقولها في الفيديو ديالي، راه ما كيبقاوش الحاجات، كيطيروا. يعني كل نهار الناس كيسمعوا اوفرتات و descuentos راه كيمشيو كيطيروا الحاجة وكياخذوها، خصوصا في ميركال راه كتشوفوا الروينه، كلشي مرون، كلشي مزاوط هنايا، راه كيرونوا الناس، كياخذوا الحوايج، يعني كيديو حويجات هكايا لوليداتهم. كاين حتى الناس اللي كياخذوا الطايات اللي يعني كبارين وكيخبعوهم لوليداتهم، منهم حتى انا بعض المرات كناخذ الطايات الا كانوا كبارين كناخذهم الا كانوا بثمن مناسب. وعلاش لا كنخلي واحد الطايه زايدة دائما كناخذها لوليداتي الا كان ثمن مناسب بحال هكا. شوفوا هاد السبرديله كتبقى حتى هي كانت ب 30 اورو، كتبقى فقط ب 10 اورو، راه 70% البنات، يعني اغتنموا الفرصه. كاين هاد الشكل هذا تا هو بالزرق، تا هو كيبقى ب 13. كاين هاد الشكل هذا تا هو زويون، تلاحظوا تا هو مازال فيه الطايات، كيبقاو الثمن الاخير ديالهم ب 13. كاين بزاف الحاجات كتلاحظوا، بزاف ديال السبرديلات، كاين شي بعض الحاجات مشاو، وعاد غادي مازال غادي نشارك معكم الحاجات اللي بقاو ديال outlet، البلاصة اللي كتلقاي فيهم. بياسات الاخرين يعني ما فيهمش الطايات غادي نشاركهم معكم حتى هما. هنايا كاين هاد les bottes هادو ديال البنوتات ب 13، حتى هما هادو موجودين فيهم الطايات، كتلاحظوا الكراطن مازالين الطايات. كاين هاد الشكل هذا حتى هو زوين البنات، كيجي اللون ديالو rose doré فنيون. كان قبل ب 36، دابا كيبقى فقط ب 13. كتجي فيه واحد الضفيره الوسط كتلاحظوا، وطبعا السنيسله باش كتسهل تفتحوها هكا تحلوها باش تلبسوها البنيتات. صراحة زوينين. كاين حتى ال marron ديالهم، راه هو القهوي ديالهم كاين. كتلاحظوا التيكيت راه 70% كلشي تقريبا. كاين بعض الحاجات اللي ماشي فيها 70%، ولكن فقط في الصبابط ديال الرجال. هنا كاينين هاد الصبيبطات هادو كذلك بالسكراش، كتشوفوا على هاد الشكل هذا وسخيخنين صراحة ديال البرد. هادو ديال بنيتات صغارين ابتداء تقريبا من عام ونص، راه كاينين الطايات من الطايات 19 كتلقاو حتى ل 5 سنين 6 سنين. بالنسبة كنهضر على الصبيبطات صغيورين في مره. كاين هاد الشكيلات هادو ديال هاد الصبيبطات هادو تا هما كيبقاو فقط ب10 الاورو. دابا كتلاحظوا الثمن ديالهم كانوا ب20، دابا كيبقاو فقط ب10. كاين هاد السبرديل على هاد الشكل هادي، هادو كيبقاو فقط ب20. كتلاحظوا كانوا الثمن ديالهم ب36 اللي هو الثمن الاصلي اللي كانوا فيه. هادو كذلك كانوا ب27 فكيبقاو فقط ب13. هاد الشكل هذا تا هو ديال البنوتات كيبقى فقط ب10 اورو البنات. كتشوفوا سبيبطات كيهبلوا ديال الوليدات الصغارين، كتشوفوا ديال يعني ابتداء من النمرة 19. هنا كاينين هاد les bottes ديال الاولاد، شوفوا ب15 اورو، حتى هما فيهم الطايات، موجودين فيهم الطايات. كاين فيهم داك اللون ال gris، كاين اللون كذلك هاد اللون ديال الجمل كتشوفوا الصفر. كاين هاد الشكل هذا، هادو كاملين بالسيور، كيجي فيهم كذلك السلسلة باش كتسهل تلبسوهم. كاين هاد الشكل اللي شكل سبرديلات كذلك. وهنايا البطوفات كيبقاو فقط ب 8 اورو. هادو كاملين كذلك هاد les bottes كاملين ديال تريبيات صغار ديال البنيتات صغيورين ب10 اورو. كتلاحظوا اللي هما فيهم الطايات من 19 20 21 زيد حتى تقريبا 28 تلقاو الطايات. كاين هاد الشكيلات les bottes كيهبلوا حتى هما فنيونين، كتشوفوا الاثمنه ب7 اورو. كاين هاد البوطات هادو ديال الماء كتلاحظوا كيبقاو فقط ب اورو 99 اللي هي 2 الاورو. كتلاحظوا فنيونين الشكل ديالهم وفيهم طايات ومازال الالوان البنات. اللي محتاج من هذا النوع هذا راه موجود، مازال موجودين عندهم فقط ب2 الاورو اللي هو ثمن جد رمزي وثمن مناسب الصراحه. حتى في بريمارك ما كيديروهمش بهذا الثمن هذا اللي هو معروف انه كيدير اثمنه مناسبه. هنايا كاين هاد الشكيلات ديال سبرديلات على الشكل كيجيو طالعين، كتلاحظوا فيرسات على هاد الشكل، بزاف ديال الحاجات. وبالنسبة لهنايا جبتكم الجهة ديال اولتيماس الطايات، كتشوفوا الطايات الاخرين يعني اللي بقاو اللي ما كتلقاوش فيهم الطايات بزاف. نتوما وزهركم تلقاو، تقدروا الطايه تلقاو الطايه اللي بغيتو وتقدر ما تلقاوش فيها الطايه، يعني على حسب نتوما وزهركم فيها. والاثمنه مناسبة جدا. كتشوفوا هادو ديال الحضور بحال هاد الطايه كتبقى بحال هاد السنادله كتبقى ب 12 اورو، كتلاحظوا بقات وحده منها. كاين هاد الشكيلات هادو السبرديلات حتى هما بقات منهم كنظن وحده، يعني داكشي اللي باقي الاخر هو اللي حاطينه تما. وبالنسبة لهاد les bottes هادو حتى هما كيبقاو فقط ب20 اورو ديال الجلد، كتلاحظوا كيجيو plateforme كيجيو عاليين. كاين هاد les bottes هادو الشكل هذا اللي كيجيو حتى هما طالعين، حتى هما كاملين qualité ديالهم جوده عالية. بالنسبة للصبابط اللي كيبغي هاد الشكل هذا ديال ال talon كتلاحظوا حتى هما جوده عالية. كيبقاو فقط 15 اورو، فيهم ديال 12 اورو. الثمن راه الصراحة كاين الثمن من 62، كتلاحظوا راه 862 كانوا في الثمن الاصلي ديالهم. كاين هاد البوطات هادو، هاد les bottes هادو تا هما الثمن ديالهم كيبقاو فقط الثمن الاخير اللي كيبقاو بهم دابا 25. كتلاحظوا اللي كان الثمن ديالهم كانوا ب 66 اورو باش كانوا. وطبعا راه يعني الثمن تيوريكم، يعني الثمن الاصلي ديالهم راه كيوريكم واش يعني la qualité ديال الحاجه. الثمن كيهضر على la qualité ديال الصباط. فكاين هاد الصبيطات هادو تا هما فنين ديال البنات هكا، ديال النساء، البنات، كلشي هكا. هاد الشكل هذا اللي جاو فيهم ال brillant بحال هكايا ب 15 اورو. كاين هادو تا هما بالسيور ديال الرجال كيبقاو فقط ب 15. عفوا، هادو راه ديال النساء، قلت لكم ديال الرجال، جا فحال الشكل ديال الرجال. كاين هاد السويك هذا ب10 الاورو، كتلاحظوا حتى هو فنيون، جات فيه واحد السنيسله عاطيه فيه واحد المنادر زويون. كاين هادو اللي كيتعلقوا الساكن، كتلاحظوا فيهم الوان زيتي، كاين ال marron، كاين الكحل فيهم. صراحة كاينين حويجات. كاين هاد البرديلات هادو كيبقاو فقط ب15، كانوا ب25. كاين هاد الموديل هذا ديال السيكان كيجيو بهاد السميطه عريضه، فيهم اللون القهوي وفيهم كذلك الكحل ديالهم. وكتشوفوا درت لكم واحد النظرة يعني من البعيد باش تشوفوا يعني كلشي راه ما دايرين فيه التيكيتات ناقصين مزيان في الحاجات. وهنا البنات ما تنساوش واحد like الفيديو، خليكم سالت الفيديو. في امان الله وحفظه ومع السلامة.